ولو انك ابوي. زلمة والله منيح منه السجن اللي عمل منك زلمة يا زياد. طبعا راح يعمل مني زلمة، بس للاسف يابا مش الزلمة اللي انت بدك اياه. زلمة لا بيطمع بخاله ولا بخالته ولا بدار سيده. عمل مني زلمة بيعرف الصح من الغلط وبمشي وراه. بتعرف يابا اصلا انا كاشفك، سكرك وخمرك مع خليل بالمزرعة. شو بدهم يحكوا عني الناس بكرة؟ شو يا ابن السكرجي؟ يا عيب الشوم. انت اللي عملتيه اليوم مو الصح يما. خلاني احس انه خالي ابو مصطفى لسه موجود، الله يرحمه. والله واهلا وسهلا يا ست دعاء. يعني لو بلال هون بضل الصبر كان جيت مثل الصاروخ، بس خالتك ام عسكر على الله. ليش بتحكي هيك يا خالتي؟ انت عارفه معزتك عندي. يلا اطلع من هالبواب. على كل حال كلامي مش معك، مع بلال بس اشوفه. استسلمي ولا تقاومي خالتك ام عسكر. واضح انكم انتوا التنتين متفقين علي، انا ما الي غير خالتي ام بلال. خالتي ام بلال، خالتي ام بلال. وين خالتي ام بلال؟ طب احكوا لي انها مش بالدار. يلا يا اختي قومي. وين؟ من امبارح لما اختفت امي كانت في المقبرة، يعني على المقبرة. خالتي انا ودعاء طالعين. الله معكم خالتي، انتبهوا على حالكم.